انا نقدر نقول حاجه، bon، انا تفرجت la saison 1 وتفرجت la saison 2. ال problème c'est que حاجة صعيبة بزاف بزاف تقمر وتسيي دير une saison 3 avec les mêmes comédiens، parce que نعاود نطحنا في الحكايات شغل غير هما، راك عارف واش غادي يصرى. انت تحسب بلي راك داير suspense، même انا ما نكذبش عليك، la saison 3 تاع بنت البلاد تخوفني. oui. راك فاهمني، تخوفني. bon، l'avantage تاع بنت البلاد c'est que ما كاش un rôle principal. par exemple انا la première saison كنت tout le temps هنايا، la deuxième saison même باش، la troisième بالك même بالك باش تبقاش تعرف تاع كاين بطوله متعدده، دوك يخرجوا لك. حنا هاد la série يما la première saison تفرجت، la deuxième saison تفرجت وعجبتني، la troisième saison بديت. نشكرهم على العمل اللي داروه، les performances تاعهم كاع progressaient، الله يبارك، c'est de très très bons comédiens ما شاء الله. bien sûr. mais كشغل تعيا، فهمني، انا.